السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم، مرحبا للمشتركين تاوعي القدم، ومرحبا للمشتركين تاوعي الجدد. يعني نتمنى انكم تكونوا ملاح وبصحة جيدة. يعني انا كنت غبت عليكم يعني مدة، يعني تقريبا عام ما نزلت حتى فيديو. يعني نتمنى انكم نلقى الدعم من عندكم، يعني بعد رجوع يعني باش ننزل فيديوهات جدد. يعني راح نغير المحتوى تاع القناة، ونتمنى يكون الدعم من عندكم. كما راكم تشوفوا اليوم جيتكم فيديو جديد مغاير على الفيديوهات اللي كنت نزلهم لكم. كما قلت لكم راح نغير المحتوى، ان شاء الله يكون يعجبكم وينال رضاكم. وهذه هي، يعني نتمنى اللي يشوف في الفيديو يعني يدير لي لايك. كما قلت لكم فيديو جديد ومحتوى جديد. كما راكم تشوفوا هنا جيتكم، راح مبلغ، يعني نقسم معكم مبلغ تاع منحة البطالة ل1,500,000. يعني البنت، يعني هاد التقسيم هذا يكون على حسب يعني وحدة عزباء، يعني ما هي متزوجة، ما عندها يعني يكون التقسيم على حسب واش تسحق هي هاد الإنسانة، يعني ماشي خدامة وتخلص منحة البطالة. كما كنتش يعني تعرفوا منحة البطالة 1.5 مليون. عندنا 200، 400، 600، 800، 900، مليون، وهنايا عندي 500. يعني وعندي هاد ال planeur هدايا، يعني راهو داير حاله في الاسواق، يعني باثمان ماشي غالية بزاف، يعني كل واحد وسومتو. كيما انايا عندي هذا شريتو 160، 140 عفوا. كل واحد كيفاش، كل جهة يعني تختلف في السعر، يعني كاين حتى يلحقوا 200 و200 وشي. كما قلت لكم عندي هنايا 1.5 مليون تاع منحة البطالة. كيفاش راح نقسموه؟ عندي هنايا راح نحط 200,000 هنايا في الصحة، هاي مفتوحة كما راكم تشوفوا، 200,000 في الصحة. عندي هنايا عندي أكل، يعني خارج المنزل، يعني وهنايا عندي النقل راح نحطو له 100,000، وعندي هنايا 150. كما تعرفوا يعني كل وحدة يعني فينا يعني تتنقل، يعني برا، ويخصها يعني مصروف النقل، وتحب لك ماكلات حاجة برا كاي، يعني تحتاج مبلغ من المال. هنا راح نحط 200 parce que ما عنديش الصرف، يعني من بعد راح نحط نصرف ونحط هنا 150 الاكل خارج المنزل، وهنا النقل 100,000 للنقل، يعني راح تولينا 200,000. وهنايا عندنا cosmétique، عندنا 200,000. يعني حنا كما تعرفوا يعني كل واحد وكيفاش يعني الميزانية تاعو تاع ال cosmétique، كل وحده وكيفاش. كاين يعني كاين اللي تشري منتجات غالية، وكاين اللي تشري منتجات يعني تكون في رخيصة، يعني ماشي غالية غالية. يعني راح نحطو 200,000 في ال cosmétique، يعني ماشي كل شهر يعني نسحقو نشرو cosmétique. انا مثلا عند نفسي يعني نشري تاع شهر شهرين، يعني وتكون منتجات ماشي غالية بزاف. عندنا هنايا 200,000، يعني كل وحده على حسب المتطلبات تاعها. وهنا عندنا ال flexi، ال flexi هنايا يعني داخله فيه الانترنت. flexi راح نحطو 100,000. وهنا كما راكم تشوفوا، انا كنت حاطه هنا 200,000، كان بقات لي الملابس، يعني راح نحط 500,000. يعني هنا نحي هاد 200. هنا عندي 500,000، راح نحط 400 ونروح نصرف ونرجع لكم. هنا كيما راكم تشوفوا رحت صرفت، يعني قلنا ال vêtements، يعني الملابس، نحطو 500,000. يعني راكم تعرفوا يعني مع الغلاء، يعني كي نروحو اي بنت يعني تروح تشري حاجة ولا تكسي روحها يعني مرة في الشهر، يعني تحق يعني المنتج، يعني راكم تعرفوا الحوايج كلش غالي برا، يعني تقدري يعني شهر تحطي فيه 500,000 تتكسي من كلش، وشهر يعني الموالي تحطي فيه يعني مبلغ صغير 200,000 وتدخري المبلغ الباقي. هنا راح نحطو 500,000 كما راكم تشوفوا، عندي 400، هنا 500. 500,000، والمبلغ المتبقي 200,000. رحت يعني 300,000. رحت تسألوا يعني واش راح نديروهم هاد 300. هاد 300 ان شاء الله نديروهم للادخار. 300,000 يعني تنحيها كل شهر تخبيها في الادخار. هنا ما عنديش هنا وحده زيادة، راح نخبيهم هنايا. يعني هنا الادخار تحبي par exemple تقتصدي كل شهر تنحي 300,000، هذوك 300 يعني تجمعيهم كل شهر 300، كل شهر 300، كي تنجمعوا لك تقدري تروحي ديري بهم، تشري بهم قطعه ذهب، او عندك كش حاجة يعني ناوية. كل وحده كيفاش حبها، يعني الهدف تاعها واش عندها هدف في بالها، يعني كل وحده على واش راهي تحب تقتصد ودير الادخار. هذا هو يعني الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبكم. ما تنسونيش بال like واشتراك لكنتو اول مرة تشاهدوا القناة. يعني وخلوا لي في التعليقات، يعني راح ندير لكم تقسيمات واحد اخرين، تقسيم شهرية تاع 3 ملايين ولا 4 ملايين على حسب كل وحده وكيفاش. يعني خلوا لي في التعليقات اي نوع من التقسيمات حابين نديرهم لكم، وما تنسونيش بلايك واشتراك، والى الملتقى ان شاء الله.